مع كل رحلة يتبادر للصيادين شبح الفقدان في عرض البحر، ويستذكرون قصصا مريرة لصيادين فقدوا أو تعطل قاربهم لتتقاذفهم الأمواج. شحال déjà كل عام disparaissent pas donné، كل عام فلوكا تغرق، يدوا اللغز تاعهم معاهم، غير ربي سبحانه ولا غير كارثه. انا بابا الله يرحمه كانوا يصيدوا، دخل فيهم un bateau de commerce، c'est un bateau suisse، دخل فيهم في en plein brouillard. Heureusement كي قاسهم في l'avant، il les a tournés، داروا واحد trois fois هما يدوروا، mais الحمد لله ربي سلكهم. شغل تعوج البابور وكذا، mais سلكوا، ما داهمش لل fond. كاين بزاف اللي راحوا ما ولاوش، والله ما شبعناهم كاع في الدنيا، ما شبعناهمش. وصحابنا حنا بحريه، كي نقول لك صحابنا تما ما تقولش، تقول صحابنا خاوتنا، parce que même domaine خاوتنا هادو خاوة. حنا c'est des familles، parce que فوق البابور c'est un circuit fermé، ماشي قال تطلع من هذا تروح لهي ولا فاميليا تروح منا ملي، احنا رانا ساكنين كيف كيف رحبه. الله كاين arrêt cardiaque، كاين كل واحد كيفاش يا اخي، كاين بزاف، الله كاين بزاف، ربي يرحمهم. سمعتوا ماتوا، ماشي ماتوا في البحر، كاين اللي غرق بهم بابور، ماتوا الله يرحمهم، ماتوا. باك حنا في الذاكره، حنا عندنا في الذاكره شغل دائما حيين عندنا.